هيلي هيلي وعلى اللبسه. ولك شنو هذا الجمال؟ ايش لابس اليوم؟ ايش لابس اليوم؟ الباج. هلا بيك. شنو هذا الجمال؟ تعال تعال زيوني زيوني، تعال سوق، تعال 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 تعال، هذا الجمال كله، تعال سوق. الله عليك، شنو هاي؟ لا بشرفك، بالخوه بالخوه. تعال اقعد اقعد، يلا سوق. شنو هاي؟ والله ما عليه درجه هذا بشرفك. والله. شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو هاي زوين؟ شنو هذا الجمال ابو سيله؟ شفت له لا؟ زوين كله. يصلع. ما شاء الله، اللهم صل على، والله صليت على محمد والله. ايه. انا زوين اشوفه كله دوم. ما شاء الله ما شاء الله. شنو هاي الجمال؟ والله هاي كله الباج انه طاق الباج مع الباج. والله عمي تخبله. ناس عندها تخبل. باجات علاقات. ايه عمي. احنا جاي نمشي والله. ورا. لا فقرة فقرة. تخبل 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 والله تخبل، ما شاء الله. راح زوين بشرفك اليوم وين راح تقعدنا؟ بشرفك بشرفك. شنو؟ وين راح تقعدنا اليوم؟ بقلبه قاعد. يا بعد عمري، جاي تسمع ابو سيله؟ جاي تسمع الحكي؟ جاي يخجلني. والله عمي شنو؟ لا بشرفك وين بالله المكان؟ بال VIP قاعدكم. يا بعد عمري فدوه رحت لك. بس انا قاعدكم بال VIP واصعد للمقصوره، يعني ما ابقى يمكم. ليش؟ اظل يمنا؟ طببنا وما وما عليه بعدين. عندي شغل بابا. يا بعد عمري. ان شاء الله يفوز للعراق. يلا ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. ادعونا ادعونا. النتيجة تتوقع؟ لا تندعم ايش قد؟ النتيجة؟ ايه. ان شاء الله 2-0 للعراق. وانت ابو سيدي؟ 3-0. انا 2-1. واذا النتيجة صحيحه لي هديه من عندك. اليك اليك. لا لا ان شاء الله. منك ومن زوين. المهم خلينا نفوز خلينا ان نفوز. شاء الله الفوز. والله امشي الفوز. اي شيء. اي والله. زاد كابتن جلال حسن البارع. اي والله بطل بطل. ان شاء الله فايز. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله ان شاء الله. بزود اولادنا الابطال كلهم احنا فايزين يا رب. وصاعدين للقمه ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. مو صعب على العراق ياخذ. والله ابد والله ابد. مللني والله العظيم واجت هسه بيدي. شوفوا ايش راح اسوي له. اخوي بس صورني فدوه. صور لي البيت، صور لي البيت. عليكم السلام ورحمة السلام. فدوه لعمرك. تعرف تعرف 30 شرط يصير. اي والله عشت. شربوا؟ او ايش قد صار؟ 10 راسي؟ حملني شوي. لا عادي ماكو مشكلة. لا ابو 25 راح تصير قبل راس واحد؟ اي والله. كارثة، راح تصير عركة ما ورا. يخالف. راح يسبحه. يلا انتظروني، اجت بيدي. تمام، شوف ايش راح اسوي. طبعا كشخته كلها راح افرغها، شوف ايش راح اسوي، بس انتظروا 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 شنو راح يصير. طبعا هو ذاك هو قاعد بالسيارة كاشخ ومرتب تفاصيله على الاخر. شوفوا هي شلونك؟ هاك هذا الماي. زيوني حبيبي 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 حبيبي، مللتني. شنو كله عليك؟ موتتني تموت. الاوفت هذا الحلو هذا اللي يخبل. هسه شنو؟ بس نار، هسه بس نار. ابو سيله تعبني موتني والله العظيم. شنو ضجت؟ لا مع الاسف عليك. حسن مو تدري باع حسن شنو؟ اللعبة وهو عنده اي واذا متحضرين اللعبة يعني شنو يعني؟ يعني هو يشاقين غير يتحمل شقاي؟ اي غير يتحمل شقاي شنو يعني؟ اسوي ذا شقيتي؟ لا لا اسوي ذا شنو هاي؟ تعال تعال. هو شنو مع الاسف؟ تعال على كيفك على كيفك. ما طفي التصوير. لا والله حسين والله ما طفي. شنو انت حلال عليك ابو سيله؟ هو حلال علي نشاقينا؟ ما طفي والله. هسه واذا حرمتنا من اللعبة. انت شو تصور بعد؟ تعال تعال شنو شو ضاج وش السالفة ضاج؟ شو السالفة؟ اقول لك شنو طف التصوير؟ يعني انت حلال عليك من شاقنا مثلا؟ انت شنو ضجت مثلا؟ زيوني شنو؟ لا لا ابو سيله يعني لا لا وقف وقف وقف، يعني هو من شاقيني شنو حلال؟ لا لا هو من شاقيني حلال شنو يعني؟ حلال مشاقيني؟ شنو هو؟ يعني هسه واذا رايحين اللعبة، واذا رايحين اللعبة. اللعبة كلها. وين ما صدق ما تستحي. هو شنو ما استحي يعني هو شنو حلال من يشاقيني مثلا؟ كان يشاقيني بالسيارة، خرب لي السيارة. زيوني شنو انت شنو ضجت يعني؟ السيارة لا تطقها هيك، احنا مو نشاقه، احنا مو نشاقه، احنا مو نشاقه دائما. اوقف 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 والله عليك اوقف اوقف العباس عليك، اوقف اوقف العباس عليك، العباس عليك اوقف. لا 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 احنا لا لا اوقف اوقف زين، احنا مو نشاقه سوا، احنا مو نشاقه سوا، احنا مو نشاقه. يابا كافي. يلا كافي. يلا, يلا تعال منا يلا. فيك طفل دوغر طبعا انت التصوير. وخر وخر وخر. طقاني والله طقاني. زوين احنا شنو جاي نشاقه زوين؟ وين راح وين؟ قوم له قوم له قوم له كضه، روح له روح له كضه، روح له كضه العباس عليك لا يفلش السيارة، روح كضه كضه. والله اذيتني زوين، احنا مو جاي نشاقه زوين، مو جاي نشاقه احنا بالقوة، يلا يلا احنا مو جاي نشاقه. يلا okay راح اغسل. ايش فيك؟ اصعد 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 بالسيارة. امشي امشي روح البيت. لا لا العباس عليك، العباس عليك. لا. والله ما تستحي. والله شنو يسوي؟ ايش سويت؟ والله ما تستحي، لو تستحي كان قلت عيب. والله ما تستحي. هسه ارتاح قلبي. ايش يطق السيارة؟ دبيت علي شوف فلش لك. ايش يسوي؟ ما تستحي وما تخجل. والله زوين. ما تصعد؟ يصعد. لا لا تنزله، لا تنزله، عوفه عوفه عوفه. سويت عود صديق، عود ايش يسوي؟ عود صديق هذا مخبل. حسن باوع. والحسين مع الاسف عليك. وحق لا اله لا والله إلا مع الأسف الله، عليك. وحق لا اله الا الله. صدق راح اذيك جاني شاقه وراح احنا. اخليك تتندم على هاي اللحظة. هذا ايش فيها؟ شاقتني بي. ما سويت باوع. زين لو لا، وتدري بي عندي دعوه وعندي ناس تنتظرني واريد اصور، يا ما تستحي. والله زين يسوي كان قليل. سيارة راحت، شنو هاي؟ خرب. الله كريم الله كريم. تعال هاي. هسه تعال تعال انت تعال تعال انت تعال هسه تعال يمي شوي، تعال بدون صياح بدون صياح. لا مو جاي اصور، ما اريد اشوف يعني هو شاقيني حلال يعني شاقيني، انا مش شاقي والله العظيم. شنو ضوجتني وطقتني بحلقي شنو هاي؟ طفي طفي طفي. بس والله مع الاسف عليك بالزهره صديق كذي باع الجامه راحت. والله مع الاسف كانت حارشت يعني هو حلال باحنا براح تاكسي راح. تعال انا اوديك، تعال تعال. والله مع الاسف عليك. وسيلة شنو هاي؟ يعني هو حلال من يشاقيني وانا حرام من اشاقي؟ صدق كذي. تفلشني. باع شنو صار باوع؟ استغفر الله استغفر الله. يعني هسه هو من شاقي احنا شنو يعني؟ حسن احنا رايحين. اي بس مو هيك يعني انا شاقيت يعني شنو يعني؟ زبها العلاقة كلها زبها. استغفر الله. والله ضجت انا والله العظيم، والله العظيم ضجت. تولي طقها والله العظيم تفرها تولي. بس والله مع الاسف عليه والله العظيم. هاي جيلاتينيه صدق والله. خليها هيك خليها. والله تولي خليه. بس والله ضجت ابو سيد. ضجت شنو ضجت؟ والله لا إيه بس مو هيك يعني هو هيك الموضوع. والله العظيم هسه انت حرمتنا من كل شيء. اي بس مو هيك مو هيك. يلا امشي امشي عوفها هيك عوفها. طبعا هسه اجيت لمركزنا للركن الفرنسي وهم ما لقيته، هو دائما يلتقي هنا. والله خبرني عمي هو يشاقيني انا غير اشاقي، ايش فيه هو؟ ابو سيله؟ اخوي ما موجود. عمي تريد الصدق؟ شلون؟ بس مو حقه يعني هو مو لا شاقيني. عمي نكمل. يعني هو مو شاقيني سوى بي مدري مرة بالسيارة. هناك تصوير وانت طقيته بخمس بياضات مدري. إيه ما يخالف بس يستاهل والله العظيم. هسه راح ادور عليه واشوفه. يلا. وهسه اجينا طبعا للصاله VIP ابو سيله رجعنا. والله انقهرت عليه انا صدق الصراحة ضجت عليه والله. ذاك هو. انا بعد راح امشي. باع شلون قاعد. زوين شنو السالفة؟ تعال وقف، شنو ضجت؟ اقعد اقعد، بس اقعد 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 شوي اقعد. اي عيب، ادري عيب. انت ليش ضجت؟ ما ضجت، يلا تعال اقعد. تعال تعال شوي يمي، بس تعال، انا اريدك بشغله والله. تعال تعال. بس تعال بالخوه، لا ما يصير تضوج عليه، لا ما يصير. تعال بشرفك، تعال والله، تعال بشرفك. زوين، لا تطفي، انا اخيك لو ما اخيك. اي هسه. شلون علي؟ شلون؟ ما زعلان. زين، انا شعلي مو جاي وياك؟ اي ماكو شيء، هسه كافي. احلف والله ماكو والله. شيء. والله والله القرآن والله. زوين، مو انت احنا دائما نسوي مقالب وتشاقى وياي، يعني انت حلال؟ لا مو حلال حسن، مو انا عندي موعد وعندي فصل. طقيتني بشفتي يا سا okay. لا شوف اللعبه شنو، لا شوف اللعبه. عن جد علينا. هسه واذا يباعون علينا؟ ايش بيك حسن؟ روح. لا لا، يلا يلا يلا. انه كل ساعة يصير، كل ساعه. شنو هذا الجمال؟ انت من ساعة تخبل والله العظيم. وهسه باع شنو هذا الجمال؟ باوع لي، هم دار وجهه خرب هذا الجمال كله والله العظيم. عمي عليك، لا العباس عليك، والله راح ازيد تصوير، والله والله راح ازيد، والله ضاج ضاج. راح شلون راح، والله سواها صدق. هذا ايش بيه هذا؟ تفضل. وين؟ زوين. انت مو جاي، انا شنو؟ السالفة؟ ما تقول ايش مالك؟ كان مو جاي وياك. والله عيب عليك. اول شيء هسه صدق كذي، والله عيب عليك. هسه. ما انطش عليك، بس والله عيب. عمي تعال خلنا ناكل، والله جوعان انا والله ولا جوعان. زعلان. احلف. ولا والله. شيء، والله العظيم. هذا هو؟ بس هذا هو. يلا هذا ويا هذا هذا وعيب. حرمتني من اللعبة اخو، خلتني ناجي باعلها. يلا ما يخالف. باوع، اندمك على اللحظة اللي فكرت بيها ايش تسوي. ليش يعني شنو؟ بسيطه. ليش؟ ما راح احكي هسه بعد اكثر من اللي حكيته، راح اسكت. بس ايش لعبه؟ ايش وداك؟ والله ايش طبيعي والله. ورطك؟ طبيعي. ايش لعبك وش وداك وش ورطك؟ والله جيت للشخص الغلط. كذب. والحسين. فايزه سافر. انا اضحك. كذب.